عليهما السلام. السلام عليك وعلى أهل بيتك الطيبين الطاهرين. السلام عليك وعلى الملائكة المحدقين بك والحافين بقبرك. يا مولاي يا أمير المؤمنين، هذا يوم الأحد وهو يومك وباسمك، وأنا ضيفك فيه وجارك، فأضفني يا مولاي وأجرني، فإنك كريم تحب الضيافة ومأمور بالإجارة، فافعل ما رغبت إليك فيه ورجوته منك بمنزلتك وآل بيتك عند الله ومنزلته عندكم، وبحق ابن عمك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعليهم أجمعين. السلام عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين، وعلى ضجيعيك آدم ونوح، وعلى جاريك هود وصالح، وعلى الملائكة الحافين بقبرك الشريف. زيارة مولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها يوم الأحد. السلام عليك يا ممتحنة، امتحنك الذي خلقك فوجدك لما امتحنك صابرة. أنا لك مصدق صابر على ما أتى به أبوك ووصيه صلوات الله عليهما. وأنا أسألك إن كنت صدقتك إلا ألحقتني بتصديقي لهما لتسر نفسي، فاشهدي أني ظاهر بولايتك وولاية آل بيتك صلوات الله عليهم أجمعين. والسلام عليك يا مولاتي يا فاطمة ورحمة الله وبركاته. زيارة الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليك يا أبا عبد الله، أعظم الله لك الأجر سيدي بوفاة أم المصائب زينب. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين. السلام عليك يا أبا الأئمة الهادين المهديين، السلام عليك يا صريع الدمعة الساكبة، السلام عليك يا صاحب المصيبة الراتبة، السلام عليك وعلى جدك وأبيك، السلام عليك وعلى أمك وأخيك، السلام عليك وعلى الأئمة من ذريتك وبنيك. أشهد لقد طيب الله بك التراب وأوضح بك الكتاب
وجعلك وأباك وجدك وأخاك وبنيك عبرة لأولي الألباب. يا ابن الميامين الأطياب التالين الكتاب، وجهت سلامي إليك، صلوات الله وسلامه عليك، وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك. ما خاب من تمسك بك ولجأ إليك. صلى الله عليك وعلى أخيك بالفضل العباس، وعلى أختك أم المصائب زينب. السلام على الحسين علي بن الحسين، وعلى أولاد الحسين، وعلى أصحاب الحسين. أعظم الله أجرك سيدي ومولاي يا أمير المؤمنين بمصاب زينب العقيل. تون تندب ذخرها منع ونها يا راعي الظلم ظلمك، منع ونها يا زينب بالنياحة، منع ونها بطريق الشام من راح السبي، بطريق الشام من راح سبي. قصص زينب اش مصعبها ومرها بيد الشمر ممشاها، ومرها اخذها على الجثة يذعب ومرها، وشاف الضحايا على الوطي، وشاف الضحايا على الوطية. مرة ياتمو مرة ضمن البين، مرة يا صحت ورياق من السير، مرات على جسمك يا ابو السجاد، مرة يا وشفتك نايم بحر الوطية، وشفتك نايم بحر الوطية. يا سائق الأضعان رفقا بالتي رزق الحسين أصاب منها المقتلى، رفقا بمن غدر الزمان بها، ومن ورثت عن الزهراء أطوار البلايا، رفقا بزينب فالمصاب أعضها، وبقلبها يا فتك الأسى واستفحلا لهفي لها، لهفي لها رأت الحسين على الثرى، جزع له الركن المعظم، أعولا ملقا على الرمضاء ثاوين، جسمه متسربلا بدمائه،
مترملا من دون دفن مع عمر العلا أسد قضت يبكيهم وحش الفلا لغر وإن جرت المدامع حسرة فمصايب زينب في العلا أشجى الملا وعرى الحطيم تزلزلت أركانه وشعاب مكة والسماوات العلايا لما على قطب المطايا أبرزت من دون ستر والنساء الثكلا فلها انسكاب مدامعي لا ينقضي حتى أغيبه تحت أطباق البلا خويا من شفتك طريح مغمض العين طحت فوق الجسد وصرخت يا حسين صحيت واقعدي يا بعد اختك بالحنين ترى يصعب فراقك هالحين انا منين جتني كربلا من حسين راح الزين من حسين زينب راحت العباس تصيح انهض يا خويا وراعي الباس او شوف اختك وحيدة بينها الناس ظلت حايرة باطفال الحسين ظلت حايرة باطفال يا انخمش قلب سمعت بالكون وانصاير وظن طاح الفقد خوان وانصاير تنشدوني اخوك حسين وانصار اقول هناك ظل بالغاضرية اقول هناك ظل بالغاية يا ضرية وسط الخيم ليل 11 وانصار ودور على العزيز حسين وانصار لا اخوان ظلوا عندي والانصار قضوا كلهم قتل بالغاضرية قضوا كلهم قتل بالغاية يا ضرية بقيت اتهل وجر حسرة وعالي بيتايام الصبط والدار وعالي جيت وهودج معدل وعالي وتالي عالهزل يسرون بي وتالي عالهزل يسرون يا نبي تصيح بصوت يا عم يا سجاد عودك وين شول الساع ما عاد اخاف ان طايح ابن امي على وهاد يقلها يا عم شوف راسه معلق عالرمح منزوع طاسه واظن من الطعن خمدة فاسه وقع من مهر ابويا وضعف باسه سربين الضعن وتعوح
سر بينا الضعن وتنوح العيال وكل خطوة يجي رسمك على البال. أمي لو يضعن يا خويا لو مال أصيح بصوت والله الشي لك الحال. ترى زجر وخوى اللي بعيلتك جار. زينب يا علي من قوض والياه طلعت والمهر عالي. يا حيدر تلق صاحت وين اخوي حسين صاح المهر وياها. يا زينب طاح ابو اليم. يا زينب سابح بدمه. يا زينب اخذك يمه او ناخذ ماي ويانا كبد العطش ما رده. يا زينب للمهر قالت وهي على المهر جمرة. يا مهر حسين اروح وياك وخاف حسين ما يقبل. انا من اطلع خيالي يصير لعيون الزلم عرضه واخوي حسين ما يخبل وخاف ان يا المهر يزعل. لكن اوقف على التل وصيحا وين اخوي حسين. بل كان يسمع الندهه قال المهر يا زينب. قال المهر يا زينب شنك ما بقالك راي. ابن امك وقع ويصيح يا هالوادم اريد الماي. جيب الماي وانا اخذك وياي ويشرب والد سكينه او من يشرب يفك عينه ونحاكيه ويحاكينا. بمعصبك يا زينب جرح اللي يكلفني شده. يا زينب للمهر قالت يا مقدر مرض شبي اخويا يا حسين يطلب الماي وانا الماي ما عندي. يا ناس درب المعركة منين عطشان خي يا مسلمين. انا بعيني لجيب الماي لحسين. انا اشرب لذيذ الماي حاشا واهل الشيم كذا وكلهم عطاشا وحسين الرمو. اعظم الله اجورنا واجوركم بوفاة بطلة كربلاء زينب صلوات الله وسلامه عليها. رزقنا الله وإياكم زيارتها في الدنيا شفاعتها في الآخرة من جوار أبيها أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه. نتوجه لزيارتها صلوات الله وسلامه عليها. أزور سيدتي ومولاتي زينب عليها السلام. السلام عليك يا بنت سلطان الأنبياء. السلام عليك يا بنت صاحب الحوض واللواء. السلام عليك يا بنت من عرج به إلى السماء ووصل إلى مقام قاب قوسين أو أدنى. السلام عليك يا بنت نبي الهدى وسيد الورى ومنقذ العباد من الردى. السلام عليك يا بنت صاحب الخلق العظيم والآيات والذكر الحكيم. السلام عليك يا بنت صاحب المقام المحمود والحوض المورود واللواء المشهود. السلام عليك يا بنت منهج دين الله وصاحب القبلة والقرآن.
السلام عليك يا بنت منهج دين الإسلام وصاحب القبلة والقرآن وعلم الصدق والحق والإحسان. السلام عليك يا بنت صفوة الأنبياء وعلم الأتقياء ومشهور الذكر في الأرض والسماء، ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت خير خلق الله وسيد خلقه وأول العدد قبل إيجاده في أرضه وسماواته، وآخر الأبد بعد فناء الدنيا وأهلها، ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت إمام الأتقياء. السلام عليك يا بنت عماد الأصفياء. السلام عليك يا بنت يعسوب الدين. السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين. السلام عليك يا بنت قائد البررة. السلام عليك يا بنت قامع الكفرة والفجرة. السلام عليك يا بنت وارث النبيين. السلام عليك يا بنت خليفة سيد المرسلين. السلام عليك يا بنت النبأ العظيم على اليقين. السلام عليك يا بنت من حساب الناس عليه والكوثر في يديه والنص يوم الغدير عليه، ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت من قاد زمام ناقتها جبرائيل وشاركها في مصابها إسرافيل، وغضب بسببها الرب الجليل، وبكى لمصابها إبراهيم الخليل ونوح وموسى الكليم في كربلاء، ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت البدور السواطع. السلام عليك يا بنت زمزم والصفا. السلام عليك يا بنت مكة ومنى. السلام عليك يا بنت من حمل على البراق في الهواء. السلام عليك يا بنت من حمل الزكاة بأطراف الرداء وبذله على الفقراء. السلام عليك يا بنت من أسرى به الله من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. السلام عليك يا بنت محمد المصطفى. السلام عليك يا بنت علي المرتضى. السلام عليك يا بنت فاطمة الزهراء. السلام عليك يا بنت خديجة الكبرى. السلام عليك وعلى جدك السلام عليك وعلى جدك المختار. السلام عليك وعلى أبيك حيدر الكرار. السلام عليك وعلى السادة الأطهار الأخيار، وهم حجج الله على الأقطار، سادات الأرض والسماء، من ولد أخيك الحسين الشهيد العطشان الظمان، وهو أبو التسعة الأطهار، وهم حجج الله من طرق الشرق والغرب من الليل والنهار، الذين حبهم فرض على أعناق كل الخلائق. السلام عليك يا بنت ولي الله الأعظم. السلام عليك يا أخت ولي الله المعظم. السلام عليك يا عمة ولي الله المكرم. السلام عليك يا أم المصائب زينب، ورحمة الله وبركاته. يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله. يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم بزينب العقيلة اقض حاجة كل محتاج ونجنا من كل وباء.
بحرمة محمد وآل محمد وفقنا جميعا لخدمة أبيها أمير المؤمنين، وعجل لوليك الفرج، واجعلنا من أنصاره وأعوانه واللائذين به تحت لوائه. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. إلى أرواح أمواتكم وشهدائكم ومن مات على حب محمد وآل محمد، رحم الله من يقرأ سورة الفاتحة تسبقها الصلاة على محمد وآل محمد.